السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ وقولوا لي، بغيت غير نقول لكم، بغيت غنسولكم واش لحقتنا شي دعوه، نضلوا مقابلين التيك توك. اقولوا لي واش لحقتنا شي دعوه ولا كيفاش؟ اقولوا لي يا اختي مالكم هاد العيالات دابا ولاو غا العيالات ديال السبعينات كيتعايروا. يا بنيتي واش حنا دابا بقينا ديال المعيار؟ حنا كنطلبوا ربي يغفر لينا ويسمح لينا على اللي دوزنا، ماشي عاد غنزيدوا الذنوب. يا ربي تغسلنا من هذوك اللي رحنا هازين. وبغيت غنهضر على هذيك المراة اللي كتقول جزائرية ولكن حاشا ولي تمثل. واش كتمثل الجزائريات؟ الجزائريات خواتاتنا وحباباتنا ووليداتنا وكل شيء. قولي لنا اختي مالكي، واش عمتي من ال concert جيتي للمغاربة نيشان تتعايري فيهم؟ اش داروا لك؟ اش داروا لك اخيتي؟ واحد شريف، واحد عامي، واحد علاش كديري هكاك؟ انت عاد نايضه من المرض، normalement غطلبي ربي يغفر ليك ويسمح ليك على اللي داز. ولا باينة انت شي واحد هرس عليك شي قرعه في المخ ديالك ملي كنتي صغيرة، ملي كان عندك البار في باري خرزها عليك، عليها داخلك المخ. انا قلتها والله اعلم، انا قلت باينة حيت ماشي عاقلة. كنتي عاقلة والله ما تقولي ديك الكلمة، داك الكلام كله اللي كتقولي ماشي غير كلمة. تعايري الجدود وتعايري التواصل وتعايري الاصل. فين غاده فين غاده فين غاده كلكم؟ انا ما تنهضرش غير على هذيك، تنهضر حتى على المغربيات اللي كيعايروا. راه حشومه، راه عيب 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 عيب. خصك اختي انت اللي جبتي هاد الصداع كله، ما خليتي ماغوشيين، ما خليتي المغاربة فيهم وفيهم، ما خليتي مغاربة يهود، ما خليتي اش دخلك فينا؟ حنا بغينا نكونوا يهود اختي، واش شغلك؟ ياك انت مسلمة، وقعدي مسلمة وحده الاسلام ديالك. والاسلام راه تينهي على المنكر، déjà تينهي على المنكر. خصك نهار الجمعة غتصلي وغتطلبي كاع الناس مع الوقفة، ديري فيديو قبل الوقفة وطلبي الناس يطلبوا معاك الشفاء العاجل. راه دعوه ديال فوق 40 واحد راه مستجابة، ماشي انتي كتبقاي تسبي في التواصل. وحتى التواصل ديال بلادك وديال جدودك تجبدي ليهم النعله، راه داكشي كله على كتافك. على ود هذوك الدراري صغار، ما كاين اللي عنده العقل، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي مقابل على التيك توك، كاين اللي كلشي داكشي اسبابو نتيا اللي جبدتي صداع. كاينه نتيا وكاينه واحد المراة اخرى حتى هي كبيرة، كبر منك، حتى هي ما تتخلي ما تحط، ما تخلي ما تقول. تتقول لك انا عنبيه، وحاشا ولا يتمثل واش تكوني عنبيه ولا الاخرى تكون قبيليه ولا تكون بزاف عليكم. انا مشيت للجزائر وشفت القبيل وشفت كاع كلهم شفتهم، الله يعمرها دار. وتحياتي ليهم ديال الكبرى وديال النفخة وديال انت اختي كبري عا براسك شوية وحشمي وقعدي. وتنتوما الله يرضي عليكم، انا تنهضر مع العيالات اللي باقيين صغار وكيعايروها، خليوها راه راسها دايخه ديك السيدة، خليوها ما تقولوا ليها والو. طلب ربي يعفو عليك، وطلب ربي يشافيك، وطلب ربي يسمح ليك على اللي كنتي دايرة ملي كنتي صغيرة. راه باينة عليك انت ما كنتيش شي مراة محكومة ولا عليك الاحكام ولا فايته في الحكام ديال الوالدين وديال الراجل. لا لا لا, لا انت يا مراة تنقول انا مطلوقه على غرضك. وكاع اللي تيخرج بهذا المعيار لا سوا مغربيات ولا جزائريات، كلهم حتى وحده فيهم ما محكومة، حتى وحده فيهم ما كابره في الحكم، حتى وحده فيهم ما بنت الاصل. انا نقولها هذه، اللي بغى يتقلقوا عليا تقلقوا، ما تعايروش ما تسبوش. هاد الشيء هذا، هاد التيك توك ولا هاد اليوتيوب، هادشي راه دار باش نعرفوا واحد الحوايجات زوينين، ماشي باش نعرفوا غير السبان. السبان راه كلشي كيعرفوه، الا بغيتو عاد تسبوا راه كلشي تيسب. ولكن لا، بالخصوص الناس اللي في l'âge ديالي وكثر، حشومه والله الا عيب، والله الا هادشي تيحشم وتيألم. انا بعدا كيألمني الصراحة نقولها لكم. والمهم تحياتي للجميع، وإلا غالطه تقبلوا الهضرة ديالي، ولا ما غلطاش راه الهضرة ديالتي راه حتى لحقت لي ما فين عاد درت هاد الفيديو، عاد على ودوك التواصل ودوك الجدود اللي كيتعايروا وداك الشي كله ذنوبو على من عليكم، عليكم بجو كلكم كاع اللي تيعاير تيسب ذنوبنا عليكم. هادوك الجدود ديالنا اللي كيتعايروا راه الذنوب على اللي جبدهم. والسلام، وتحياتي للجميع.